لك حاجة تشوبر خيالتنا، انت بلاقي الخير جاي تطلع فيها. شنو الكفكير لسه ما جريته؟ ايد ربك ما طلع بالمعلقة. شو شباب؟ شو صار معكم؟ اب بدر اخذت عيوني، وقف على جنب بقى. يخرب بيته، فص ملح وداب، تقول مخاوي. ولك منين نبالنا هذا؟ منين نبال؟ لا حول ولا قوة الا بالله. لا والانكى من هيك انه بيفوت وما بيسرق شيء، على عظم رقبتي انه ابن حرام ما في كلام. نزل على المطبخ ببيت ابو محدين وسرق اكل وبرفة عين صار على الاسطوح ما حدا بيعرف كيف. بسم الله بسم الله. وطوا صوتكم يا رجال، انا خايف يكون هلاتيه عم يسمعنا. بدي اياكم هلا تروحوا تلطوا له، انتوا روحوا تلطوا له هونيك شباب. اب فارس انت ارجع على مطرحك، اول ما حدا يشتري على شيء يقدح صفيره، امشي معي عبدو. شو؟ فاشوش. والله يا ابو العز حاسس انه هذا الواطي جاي يعلم على الحارة كلها. معك حق ابو العز، هيك الظاهر. عقيد، نحن ليش ما بنروح لعند ابو جودت على الكركون ومنطقه بهدله؟ لشو قاعد هون؟ شو شغلته هو؟ لك يا خاطر يا خاطر، ابو جودت ما راح يعمل شيء، شفناه فوق وشفناه تحت، هذا شقفة وزواز. معك حق، وزواز. ماشي عقيد، انا لازم مر على البيت قبل ما افتح الفرن. بدك شيء؟ لا والله ما بدي غير سلامتك لو صهري. روح انت ريح بدنك، تعبت اليوم الله يعطيك العافية. روح صهري روح. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم. خاطر اللي انا معك انه نروح ونخبره لابو جودة. لك ما سمعت بإيدك، انا بدي اروح، شو روح لحالي؟ العقيد ما رضي. استغفر الله العظيم، يعني لا بيرحم ولا بخلي رحمة الله تنزل، لا بيمسكه للحرامي ولا بخلي حدا يمسكه. هو ابو الحسن روي، شباك اللي بيسمعك عم تحكي هالحكي بيفكر انه قصدك العقيد مو قدران يحمي الحارة. لا يا خاطر، انا ما بعطي على معتز بقفا، بس حاسه انه راخي بدن. لا لا طول بالك واستهدي بالرحمن وروح ريح بالبيت وبكره بنحكي. ماشي يلا بخاطرك. الله معك. ولي على قامتي ان شاء الله. بعيد الشر عن قلبك يا ابو. وما قدرتوا تعرفوا عنه شيء؟ لا ما قدرنا نعرف عنه شيء. طيب وابو جودت شو عم يساوي؟ ما عم يساوي شيء ولا رح يساوي شيء. روح ارتاح لك شوي لك امي. لا معلش يا امي، بدي فوت سلت لي هاللقمتين وبعد منها بدي اطلع على محطة الحجاز، بدي اشوف ليش تعوق ابي، ليش تاخروه؟ ما عم تنام لك امي، صار لك يومين ما نمت. معلش معلش، الحقيني خيرية. انسى.